اليوم العشاء من وين؟ من مخبز Big Point بعجمان الجرف 2. اليوم رح نجرب اكلات ايطالية تحسوا حالكم في نص برج ايفل. هلا رح نتنقرش بهالمخبوزات الايطالية هدول، بعدين نتحلى بهالتحلايه البسيطة هاي. بسم الله. يا بيي، جبنه number 1. إذا جاي على بالكم تنتقلوا على إيطاليا بدون تذكرة سفر، تعوا لهون، بتحسوا حالكم في إيطاليا حرفيا. الديكورات والأكلات اللي عندهم. جبت لكم خصم 25% لمدة 4 أيام من تاريخ تنزيل الفيديو. هي الكرزونة باللحم والكريمة، wow. بسم الله. معلم ما بتحسن توقف من كثر ما هي طيبة. هلا عنا الباباروم الإيطالية. لك هدو هي لازم تتاكل بالشوكة والمعلقة، أنا مفكرة برجر. هلا وصلنا على سان باستيان. ايه ايه، نغنغ نغنغ يا حباب. بس نغرقها شوي بالشوكولاتة لأنه ما صار بيطعم الشوكولاتة قبل. شوفوا لي على هالمنظر وصلوا على النبي. وعلى فكرة مختصين في القهوة، يعني شيء تقل. يمكن ما تقلنا اليوم، ما الحمد لله رب العالمين. هذا كان عشاء اليوم، عشاء مع تحلاية. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وكالعادة يا سادة الصلاة على الحبيب تجلب السعادة.